السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يجي هاد la vidéo هذا يلقاكم في احسن حال وتكونوا بخير وعلى خير. الميمات، الاخوات العزازات الغاليات على قلبي، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. المشاهدين اللي كيتبعوني كاملين والمشاهدين الجداد، مرحبا بكم والف مرحبا. لاول مرة غتشوفوا القناه، ما تنسينيش من واحد like واشتراك اللي كيوصلك كل جديد. بسم الله، غنبداو البنات. اليوم ان شاء الله غندير الغديوه ديالي وبغيت نشاركها معكم، علاش لا. غادا نوجد الطاجين، طاجين ديال الطين من طبيعة الحال، وغندير سميتو شوية ديال الحوت بالخضره اللي كيجي غزال، كيجي زوين والله القسم، شي حاجة اللي فنه فنه، كتجي غزاله هاد الشرموله. غنوجدو ان شاء الله شرموله باش غنقاد الحوت، كتجي غزاله هاد الشرموله وكيجي هاد الطاجين واعر، ما نقولش لكم عليه، شي حاجة اللي زوينة. غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، ان شاء الله راه غادي تعجبكم. وبسم الله على بركة الله، ندوزو المقادير. عندي هنايا معلقه ديال التحميره، معلقه ديال البزار، شوية ديال الهريسه، الهريسه على حساب الذوق. عندي شوية ديال الملح، يعني الملح حتى على حساب الذوق. عندي ثلاثة الريوسه ديال الثومه محكوكين، ومعلقة كبيرة ديال الكمون، واحد نص كاس ديال الماء كيف ما كتشوفوا، كاس ما عامرش، باش غادا نوجد هاد الشرموله. صافي، هنا عندي الخضرة، عندي مطيشه دوائر، بطاطا، والفل هذا الفلفله حتى هي راه عندي الفلفله في الالوان. انا هنا البنات مبغيتش ندير خيزو، يعني طاجين بالزربه كيوجد، ما غاداش ندير خيزو، شوية كيهز ليا الطياب. غادا ندخل فيه غير الخضرة اللي كتجي مواتيه مع الحوت وكتجي وبالزربه كتوجد. هنا عندي الفلفله الخضراء، الحمراء، الصفراء، حتى هي كتجي زوينة. الحوت البنات، عندي هاد الكمية ديال الحوت. انا عندي هنا هاد الحوت الابيض كيجي غزال، كيجي زوين في الطاجين، كيبغيو حتى الوليدات وكندخلوا فيه الخضرة، وهذا شي حاجة اللي هي صحية. صافي، هنايا البنات نتمنى الكاميرا تكون واضحة. غادا ندوز، غادا نوجد الشرموله اللي انا درت فيها هذا، درت العطريه كلها البنات، درت العطريه كلها. هذيك العطريه اللي وريتكم درت عليها شوية ديال الماء، داك الكويس ديال الماء، صافي، ودوزت منها الحوت. وهنايا فرشت لتحت، درت بطاطا طاجين، درت شوية ديال الربيع، يعني عويدات ديال الربيع، قزبره ومعدنوس، وفرشت بطاطا ودرت عليها مطيشه دوائر. هنا غادا نستف الحوت. نتمنى الكاميرا تكون واضحة البنات، راه لقيت الكاميرا انا شوية وقفات ليا. كيف ما كتشوفوا البنات، هنا صافي قاديت الخضرة لتحت، ستفت الحوت ديالي فوق هاد الخضره، وهنا غادا ندوز نستف الفلفله، يعني عندي الفلافل في الالوان. وطبيعه الحال داكشي اللي عندك راه يمكن لك تخدمي به، يعني الا كانت غير الفلفله الخضراء ولا الحمراء ولا الصفراء ولا كاينين كلهم، راه كلشي كيجي مواتي، المهم داكشي اللي عندك. هنا غادا نستف الفلفله كيف ما كتشوفوا. هاد الطاجين كيجي غزال والله، شي حاجة اللي كتجي زوينة. انتم الاخوات، المهم داكشي اللي انا كنوجد قلت علاش ما نحطوش مع اخواتي، غير غديوتي نوجدوا الطويجين ونشاركوا مع الاخوات وتردوا عليا وتقولوا لي كيف جاكم. المهم راه كيبان داكشي، راه كيبان لكم وتتجربوا ان شاء الله، والله كيجي شي حاجة. هاد الطريقة كتجي زوينة وكتجي بنينه، المهم البنه راها كاينه. هانتوما الاخوات كيف ما شفتوا رطبت الفلفله كلها من فوق الحوت، وهاد الشرموله اللي درتها هي كتجي زوينة وكتجي مواتيه. صافي بقات ليا هاد الفلفله هادي، صافي غنكتفي غير بهاد القدر كيف ما شفتوا معايا. ودابا البنات غادا ندوز نديرو على عافية مهيله، يعني البوطه مرخوفه. ونخليه حتى يطيب على خاطره، يعني على عافية مهيله، ولا كان الفاخر كان احسن. انا هنا درتو غير على عافية مهيله. وغادا نزيد هنايا شوية ديال الزيت البلدية البنات، زيت البلدية غادا نديرها من الفوق. وعلى فكرة البنات، انا نسيت ما ذكرتش لكم الحامض، يعني هنا درت الحامض معصور، يعني عصرت نص حامضه اللي درتها مع الشرموله، راه ما نسيت ما ذكرتوش لكم. ديروا فيه حتى الحامض، راه كيجي زوين وكيجي مواتي مع الحوت. يلا الاخوات، نتلاقاو ان شاء الله بعد ما يطيب لينا الطويجين. غادا ندوز نديرو فوق البوطه ونقول لي ان شاء الله نرد عليكم وتشوفوا الطاجين ديالي كيف جا. بالحق ردوا عليا نتوما الخبار، نتوما اللي غتردوا عليا وغتقولوا لي الطاجين كيف جا، كي جاكم، واش عجبكم ما عجبكمش. ونتمنى يعجبكم ان شاء الله بحول الله. تبعوا غير الطريقة البنات. هنا انا درت الحامض دوائر بعد ما عصرت الحامض من فوق مع الشرموله، ودرت هنايا هاد الحامضات من الفوق، لحقاش الحامض كيجي زوين مع الطاجين. وانا ولدي الكبير عزيز عليه الحامض، عزيز عليه الماكلة يكون فيها الحامض، ضروري خصني ندير الحامض، وكيجي الحامض كتجي شي حاجة اللي زوينة. والله ييسر لكم امركم البنات، والله يعاونكم والمهمات الاخوات. نتمنى قناتي تكون كتعجبكم، ونتمنى ما تنسونيش من واحد ال like، راه كيكون المشاهدة يعني ما كيديروش ال like، يعني ماشي كلشي كيدير j'aime كيف ما كنقولوا ليها حنا، كيف ما كيعرفوا كاع الناس. عافاكم البنات، اللي شافت الفيديو دير ليا j'aime، تخلي الفيديو حتى الاخير. الله يسر امركم، وشكرا لكم بزاف بزاف، لهلا يخطيكم عليا، وما تنسونيش من التعاليق الزوينة ديالكم. والله العظيم الا كنقرا كاع التعاليق اللي كيخلوا ليا البنات، وكنفرح والله كنفرح بالتعاليق ديالكم الزوينة الغزالة. والله يوفقكم يا ربي، وان شاء الله نشوفوا الطويجين ديالنا بعد ما يوجد. انا غنحطو هنا فوق البوطه البنات، غادي نحطوه نخليه يطيب على عافية مهيله كيف ما شفتوا هنا. صافي حطيته على عافية مهيله وغنخليه يوجد على خاطرو. وبسم الله بسم الله وقيادتي الباب. صافي هنا البنات بدات كتعطي الريحة ديال الطاجين، ما نقولش لكم يا سلام، والله ريحه غزاله. وهنا غادي نشوف الطاجين ديالي راه بدا كيتشرب، يعني انا البنات ما درتش فيه البلول، يعني ما درتش الماء من غير داك الكاس اللي ما عامرش اللي لقيت فيه الشرموله فقط. هنا الطويجين ديالي ها هو وجد كيف ما كتشوفوا. صافي وجدت الخبيز ديال الدار وشوية ديال العصير انا ما شاركتوش معكم، وها هي الغديوه ديالي. والله يوفقكم، وشكرا لكم بزاف بزاف اخواتي، ونتمنى ما تبخلوش عليا من like ومن الاشتراك البنات جداد اللي كيوصلكم كل جديد، وما تنسونيش من التعاليق الزوينة ديالكم. وعنقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. الله يوفقكم، وشكرا لكم بزاف بزاف.